السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه، صحتكم جيده. فيديو جديد اليوم ان شاء الله غنشارك معكم عراضه عند اختي العزيزه على قلبي. دارت لي عراضه هي في الفيرما، كنحمق ملي كنمشيو عندها. صراحه الجو غزال، الجو زوين، الشجر، المهم كلشي غزال كيكون في الطبيعه. المهم راكم عارفين، وغنشارك معكم واحد كما شفتوا حنا رجعنا للمغرب الحمد لله بخير وعلى خير. بديت هكايا التجهيزات، كنزيد شي حوايج في الدار اللي باقي ما يعني الاصلاحات اللي كندير في الدار ان شاء الله. اهم حاجه هي البيت ديال ولادي، بديت بها هي الاول ان شاء الله. صوبنا ليها البلاكار، فغنشارك معكم كيفاش كان الحيط اولا داك البلاصه اللي غنديروا فيها البلاكار هي اللي غتشوفوا معايا دابا. والبلاكار صافي راه تركب، صراحه جا غزال. المهم تاخذوا فكره على هاد البلاكارات اللي كاينين دابا. صراحه حتى انا كنت كنقلب بزاف لي فوطو في الفيسبوك، المهم حتى شفت داكشي اللي بغيت، داكشي اللي عجبني. كما كتشوفوا هي هذه البلاصه فين تركب البلاكار. هنا قبل ما يتركب قلت ندير لكم قبل وبعد، وهنايا من بعد ما ركبوه يلا البارح ركبوه. صراحه صعيب في الخدمه، النهار كله هما تيركبوا فيه، ولكن زوينه البنات، عملي وغزال وكبير عجبني كبير وفيه الرفوفه بزاف بالنسبه لوليداتي، باش هكا الحوايج كيكونوا منظمين ومستفين كما تشوفوا. المهم انا درنا هادو اللي يعني الباب ديالو بحال هكا ساهل حتى للدراري، من دوك اللي كيكون هكا الباب عادي ديال ماريو اولا ديال بلاكار. عارفون الدراري هكا كيجيهم ساهل يحلوه. وهكا كما تشوفوا كل باب لتحت فيها مجر كبير، والفوق كذلك راه عندها يعني بلاكارات الفوق متيسعين. دير فيهم هكا داك الفراش ديال الدراري، شي حاجه اللي ما تيلبسوهاش ولا شي حاجه ديال البرد وكتحيدي ديال الصيف. المهم تحيدي ديال الصيف وديري ديال البرد المهم راكم عارفين كيكون شله حوايج، المهم تيرفد كلشي. وكما تشوفوا معايا الوسط درت لهم ديال التعلاق فين يعلقوا الحوايج ديالهم وداكشي. المهم زوين بزاف. بالنسبه اللي غيسولوني على الثمن، الاثمنه ديالهم معروفه، يعني جبنا جوج ديال النجاره. بالنسبه للثمن 7000 كنظن 7600 درهم. يعني هادو هما الاثمنه من 7600 درهم 7500 درهم، هادو هما الثمن ديالهم البنات. صافي قلت نشاركو معكم بحال هكايا تاخذوا فكره. بزاف ديال الناس كيعجبهم بحال هاد الفيديوهات انك تشاركي معهم شي حاجه درتيها في الدار، الاثمنه، باش كياخذوا فكره ديك الحاجه واش مزيانه ولا ما مزياناش. صافي قلت حتى انا نحط هذا الفيديو علاش لا، وفي نفس الوقت كيبقى عندي في اليوتيوب. هذا ما كان البنات. بالنسبه انا راه مسحته وعاد ان شاء الله غادي نرتب فيه حويجات وليداتي ننظمهم هكايا فيه. هذا المكان نتمنى يعجبكم بطبيعه الحال الفيديو. بطبيعه الحال عجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوها لي ان شاء الله نبقى نحط لكم اي حاجه هكايا زدتها في الدار اولا صوبتها ان شاء الله نحطها لكم. وغادي نخليكم بطبيعه الحال مع العراضه ديال اختي، ما غاديش نهضر فيها بزاف، غنخليكم هكايا تفرجوا الفيديو في خاطركم. بطبيعه الحال نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله. غنبقى نحط لكم فيديوهات. غير غبرت عليكم، راكم عارفين السفر ملي كتوصلي بزاف د الحوايج. حاول الفيديو بدا هذه الدار ديال اختي كيعجبني ملي كنمشي عندها نصور، تيعجبني داك القبص اللي دايره. صافي هذا مكان ما كثرش عليكم الهضره، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله.